الله فقد ضل ضلالا بعيدا، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. إن الشرك لظلم عظيم، أن تعبد قبرا أو حجرا أو بشرا أو شجرا أو ضريحا أو تذبح له أو تنذر له أو تدعوه من دون الله، كل ذلك من الشرك الذي يجب على العبد أن يخلص توحيده لله جل وعلا. وهذا يقتضي العلم بالمسائل التي هي مسائل الإسلام ليتبعها، ومسائل الجاهلية ليجتنبها المسلم، وأيضا أصول الإيمان الستة، وهي الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقضاء والقدر خيره وشره. فهذه الأصول الستة يجب الإيمان بها، وهي مقتضى العقيدة الإسلامية الصحيحة. وكذلك هي أركان الإسلام، وعلى أساسها التوحيد، ثم بقية الأركان، ومنها الصلاة والمحافظة عليها وأداء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام. ذلك العناية بالسنة، سنة النبي صلى الله عليه وسلم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ما شاء الله. أن نقف حيث وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم. نصلي كما صلى، صلوا كما رأيتموني أصلي، ونحج كما حج عليه الصلاة والسلام. خذوا عني مناسككم. وهكذا في سائر العبادات. وربط الإنسان نفسه بالسنة كما يربط حياته بالماء والغذاء والهواء والدواء، فإنه لا طريق إلى الجنة إلا بمحبة المصطفى عليه الصلاة والسلام. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن المحبة تقتضي الاتباع. سبحان الله. قل إن كنتم تحبون الله محبت اتباع کا تقاضا کرتا ہے. أتحب أعداء الحبيب وتدعي حبا له؟ ما ذاك في إمكاني. وكذا تعادي جاهدا أحبابه. أين المحبة يا أخ الشيطان؟ هذا هو مع العمل الصالح والخلق القويم والعلم النافع والعمل الصالح والدعوة إلى الله عز وجل على بصيرة، والصبر على الأذى فيه. هذه هي المسائل الأربع، وكل هذه الأمور هي مفهوم الدين الحق على منهج الوسط والاعتدال. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. فلا غلو ولا تنطع ولا تطرف ولا إحداث وزيادة في الدين، ولا جفاء ولا تساهل ولا إلحاد ولا انحلال، وإنما سير بهذا الدين القويم باعتداله ورحمته وتسامحه. وهذه رسالة الإسلام إلى العالم. وهذه البلاد المملكة العربية السعودية هي قبلة المسلمين ومهد الإسلام، وهي محل المناسك والشعائر. فيها المسجد الحرام والكعبة المشرفة، وفيها مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهي معنية بأمور الدين والشؤون الدينية. ولهذا فإننا نشكر القرارات الحكيمة من ولاة أمرنا حفظهم الله
على العناية بالشؤون الدينية ولا سيما في الحرمين الشريفين، ليقوم هذا الجهاز المستقل الذي يرتبط بولي الأمر وفقه الله للعناية بالأئمة والخطباء ورسالة الجمعة ورسالة المنبر والمحراب، لتصل رسالة العالم في الاعتدال والوسطية إلى كل أنحاء الكون كله لإبلاغ دين الله عز وجل. وكذلك العناية بالعلم، قال الله عز وجل: وقل رب زدني علما. قال أهل العلم: لو لم يكن العلم أفضل شيء للإنسان في دينه ودنياه وآخرته لم يأمر الله نبيه أن يستزيده من العلم. فالعلم أفضل من المال وأفضل من كل مغريات الحياة. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقل رب زدني علما. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. من سلك سبيلا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وفي مسجد المصطفى الذي يأتي إلى حلق العلم كالمجاهد في سبيل الله. ما شاء الله. أخرج الإمام أحمد وابن ماجه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أتى مسجدي هذا لم يأته إلا لعلم يعلمه أو يتعلمه فهو كالمجاهد في سبيل الله. وطالب العلم ينبغي أن يخلص النية لله عز وجل وأن يسلك سبيل العلم بجد واجتهاد. أخي لن تنال العلم إلا بستة سأنبيك عن تفصيلها ببيان: ذكاء وحرص واجتهاد وبلغة وصحبة أستاذ وطول زمان. ونحن مع إشراقة العام الدراسي ومع استهلال السنة الدراسية الجديدة نهيب بطلابنا طلاب العلم بالجد والاجتهاد في علومهم ومعارفهم وفي حضور حلق العلم والدروس في الحرمين الشريفين وكذلك المحاضرات وأيضا ما يقوم به معهد الحرم من جهود مباركة في تربية الطلاب وتعليمهم أمور دينهم وما يحتاجونه في عقيدتهم وعباداتهم ومعاملاتهم. كذلك المعاملات، حسن المعاملة بين المسلم وأخيه في بيعه وشرائه وتجارته ورهنه ونحو ذلك، فلا يغشه ولا يضره ولا يخدعه ولا يتحايل عليه، بل يسير في أمور معاملاته على الحلال. وأحل الله البيع وحرم الربا. وأيضا بمقاصد الشريعة الخمس في حفظ الدين والنفس والعقل والعرض والمال. حفظ الدين بالمحافظة على التوحيد والعبادات في جانب الوجود وجانب العدم، وحفظ النفس بصيانتها وعدم إزهاقها وعدم سفك الدم الحرام، وحفظ العقل بصيانته عن المسكرات والمخدرات والأفكار الضالة والجماعات الزائرة والتنظيمات الإرهابية المشبوهة والإلحاد والانحلال عن هذا الدين. وإنما يكون فكر المسلم فكرا مبنيا وسطيا على الاعتقاد الصحيح والمنهج السليم. وحفظ المال أيضا وحفظ العرض وعفة اللسان والأخلاق القويمة كما قال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. والحرص على اجتماع الكلمة والاعتصام بالكتاب والسنة. إنما المؤمنون إخوة واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
ولهذا فإن جهاز رئاسة الشؤون الدينية بالمسجد الحرام والمسجد النبوي جهاز مبارك وموفق، وسيولي العلم والتعليم والإمامة والخطابة والدروس والمحاضرات والحلقات في نشر القرآن الكريم والسنة النبوية والعلوم الشرعية ما تستحقه. ولهذا فإن هذا القرار موفق وحكيم، وليس بمستغرب على هذه البلاد المباركة وقيادتها الرشيدة، فهي ما قامت إلا بإعزاز الدين وشأنه وأهله والعناية بالعلماء وطلاب العلم والخطباء، فجزى الله ولاة أمرنا خير. وسنعمل بإذن الله من خلال خطط استراتيجية ورؤية ورسالة وأهداف وبرامج عملية وقيم مباركة وآليات تنفيذية إلى تحقيق طموحات ولاة أمرنا وفقهم الله في العناية بالمنهج الوسطي المعتدل، وأن نجعل من البيئة الإيمانية والروحانية والتعبدية في الحرمين الشريفين أنموذجا يحتذى في العناية بالمسلمين والاهتمام بكل ما يروي قلوبهم وأرواحهم وعقولهم وأفكارهم وما يقربهم إلى الله تبارك وتعالى، وإثراء تجربة الزائرين والقاصدين في الحرمين الشريفين التجربة الدينية التي تجعل رحلتهم رحلة إيمانية روحانية تعبدية تبقى آثارها في حياتهم كلها، مستثمرين معطيات العصر من والإعلام الجديد والتقانة واللغات والترجمة في نشر تعاليم الدين السمحة وما عليه هذه البلاد من ريادة في الشؤون الدينية وفي غيرها من المجالات على منهج الوسط والاعتدال، سائلين الله جل وعلا التوفيق والسداد، وأن يجعل الأعمال خالصة لوجهه إنه جواد كريم، وأن يجزي ولاة أمرنا خير الجزاء، وأن يديم على بلادنا دينها وعقيدتها وأمنها واستقرارها وخدمتها للحرمين الشريفين وإعزاز الشؤون الدينية في كل مجالاتها. إن ربي خير مسؤول وأكرم مأمون. وبعد هذه المقدمة التي أراها مهمة في مثل هذه الأحوال والظروف ومع بداية العام الدراسي الجديد، فإننا نستأنف درسنا في كتاب زاد المعاد كخصوص بعد عموم هذه المقدمة